بسم الله الرحمن الرحيم. ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك إن الباطل كان زهوقا ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر
فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الله أكبر الله أكبر وكذلك نفصل الآيات ولتستبين سبيل المجرمين قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله قل لا أتبع أهواءكم قد ضللت إذا وما أنا من المهتدين حتى إذا فتحت يأجوج ومأجوج وهم من كل حدب ينسلون واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم এতক্ষণ আমরা দ্বিতীয় প্রতিযোগী
ইন্ডিয়া থেকে অংশগ্রহণকারী কেরাত শুনছিলাম। এ পর্যায়ে আমাদের তৃতীয় প্রতিযোগী মোহাম্মদ আবু বকর, পাকিস্তান থেকে তিনি অংশগ্রহণ করছেন। তার রেজিস্ট্রেশন নাম্বার 338। এখন তেলাওয়াত পেশ করা হবে পাকিস্তানের কারি মোহাম্মদ আবু বকর এর তেলাওয়াত। Distinguished guests, after recitation by Mazur Ahmed from India, we will now be hearing recitation from the Holy Quran from Muhammad Abu Bakr of Pakistan. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة سبحان الله. وتسبحوه بكرة وأصيلا إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله إن
اللهم زد فزد. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين. بل الله فاعبد وكن من الشاكرين. وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه
سبحانه وتعالى عما يشركون يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله
بارك الله فيك الله عليك. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون ادخل جالسا غرفة ما شاء الله سبحان الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سبحان الله سبحان الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. سبحان الله. اللهم اجعلنا من الساجدين. سبحان الله. ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة
شاء الله سبحان الله سبحان الله بارك الله بارك الله اللهم زد وزد آمين